قوات عسكرية اتولدت من نار الحرب، كيف تكونت واتحدت مع الجيش السوداني ووقفت سد منيع ضد انهيار الوطن، وكيف غيرت مجريات المعارك في السودان من عدو للجيش إلى حليف أساسي القوات المشتركة السودانية. الحكاية شنو؟ بدأت الحكاية مباشرة في أبريل 2023 بعد تمرد قوات الدعم السريع عن قيادة الجيش السوداني. في 27 أبريل تشكلت قوة الحماية المشتركة في دارفور من آلاف المقاتلين وعشرات العربات المسلحة، والهدف الأول كان حماية المدنيين وتأمين المساعدات في الفاشر ومناطق دارفور. وتكونت المشتركة من حركات الكفاح المسلح اللي وقعت في اتفاق جوبا في 2020، وضمت حركة تحرير السودان بقيادة مني أركم مناوي، وحركة العدل والمساواة بقيادة جبريل إبراهيم، وجيش تحرير السودان بفصيل مصطفى تنبور والتحالف الوطني. وفي نوفمبر 2023 انحازوا رسميا للقوات المسلحة السودانية، ولحد الآن المشتركة يا عزيزي بقت قوة متحالفة مع الجيش بتنسيق كامل وبدعم من القوات المسلحة ضد الدعم السريع أو تأسيس. وبعد التحالف مسؤوليته بقت أكبر وأهدافها توسعت، والهدف الرئيسي بقى حماية المدنيين وتأمين المدن ومنع الانهيار الأمني في السودان، وخصوصا في دارفور، والدفاع عن وحدة السودان ودعم الجيش في دارفور وكردفان وعدد من جبهات القتال في السودان. المشتركة يا عزيزي بقت رمز للوحدة بين الحركات والجيش الوطني، وبتتكون المشتركة من وحدات مشاة وآليات مدرعة من الحركات المختلفة وممولة من الجيش الوطني، وعندها برضو موارد الخاصة. هي شنو؟ بتجي من وين؟ أنا ما عارف، لكن أنت لو عارف ورينا في التعليقات. وكان لها دور كبير في تغيير مسار الحرب لصالح الجيش، وما زالت في الخطوط الأمامية في معركة الكرامة. وجميع قيادات المشتركة بيتكلموا بصوت واحد وشغالين على هدف واحد، وبينسقوا العمليات مع قيادة الجيش ضد مشروع تأسيس أو زي ما بيقولوا في تصريحاتهم. وبقى في تنافس بينهم وبين قوات درع السودان بقيادة اللواء كيكل، وده حنعمل عنه فيديو براو. حنعمل مقارنة بين المشتركة ودرع السودان من حيث النفوذ والسلطة والقوة. المهم هسي مشتركة شنو؟ مشتركة وين؟ مورال وين؟ ورينا في التعليقات. في النهاية بلتش جمهورية بسلام، فلاش السودان بسلام، والسلام عليكم.